سلام حبيباتي، j'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. Bon البنات، اليوم جيتكم ب recette سهله. كما راكم تشوفوا، هاد اليامات راهم دايرين حاله على الكيك، الكيك موسكوتشو، كيك موسكوتشو تاع العراس راهم يديروه كاع في العراس. البنات ما تنخلعوش، غير كيما سمعت وحده في تيك توك دارتو في عرسها، normal، كل واحد ومقدورو. L'essentiel البنات، كيما راكم تشوفوا هنا، عندكم كاس غير ربع زيت، عندكم كاس سكر، كاس غير ربع سكر، 4 حبات بيض، zeste citron، la vanille وخميرة تاع الحلوى 2 باكيات. وشنو قالنا البنات؟ Voilà، قلنا الزيت والحليب. Voilà، الحليب كيما راكم تشوفوا البنات، يعني المسكوتشو ما كاش اللي ما يعرفوش. انا برك ما راحش نديرو كيما الطريقه تاع زمان، هذاك ال moule هكا المدور، راح نديرو في سنيوه carrée. Voilà البنات، هنا ديرو قرصه ملح مع البيض، يعني البيض ديروه complet. انا الطريقه تاع يما كانت دير البيض وحدو والصفار وحدو والبياض البيض وحدو، ومن بعد كي تكمل قاع تخلط الصفار مع السكر، تخلط هذاك البياض البيض. انا لا لا، درت كلش، ميكسيت كلش à la fois. كيما هنا راكم تشوفوا البنات، ضربت البيض مع السكر، ضربتهم مليح مليح، وهنا زدت هذاك النص كاس تاع الزيت ونص كاس تاع حليب، خلطتهم كيف كيف. Voilà، وهنا زدت نص كاس تاع jus كيما راكم تشوفون هنا البنات. ال jus اختياري، اللي يحب يديرو، اللي يحب ما يديروش. Voilà، هنا تحبسوا ال batteur مع الاول، تضربوا غير هذاك السكر والبيض حتى يولي لكم بيض، ومن بعد تبداو تزيدوا في الحليب والزيت وهذاك ال jus. وهنا ديروا le zeste ديالكم تاع ال citron ولا تاع التشينا كيما تحبوا، يعني يمدلكم ال goût، ولا تحبوا كاع تعصروا نص حبه قارص مع الكيك، كيما تحبوا. انا اخترت ال jus تاع التشينا، اللي يحب يدير jus تاع القارص، تاع البنان، المهم شغل jus اضافي برك، اللي يحب يديرو، اللي يحب ما يديروش. Voilà البنات، هنا نكملو بال fouet. كيما راكم تشوفوا، خلطت البنات هذاك الزيت وهذاك الحليب، خلطتهم كامل. هنا la farine البنات، ما نقدرش نقول لكم شحال، à peu près 2 كيسان، 2 كيسان ونص، ça dépend كل واحد و la farine ديالو. يعني هي كي تشكلوا هذاك الرقم تاع 8 تلقاوها هبطت la pâte بالخف، صافي راهي bien، راهي bien العجينه ديالكم. Hop، هنا البنات تجيبوا 2 اكياس خميرة الحلويات ديروهم. Voilà، هنا عندكم الفارينة راني نزيد فيها، وتبداو تخلطوا غير بالعقل البنات باش تشوفوا القوام اللي وصلتوا ليه. تكونوا ال four كما قلت لكم سخنتوه من قبل. هنا نزيد البنات، كما راكم تشوفوا مازالها خفيفه. يعني هاد الكيك البنات تقدروا ديروه مع les jus، كي يجوكم ضياف هكا تحطوه مع les jus، ولا ديروه les anniversaires تاع ولادكم، ولا par exemple هكا تستقهواو به في القهوه تاع العصر، كيما تحبوا البنات. انا l'essentiel اني نشارك معكم العفايس اللي نعرف نديرهم، بصح الحلوه خاطيني. راني ندير معاكم هاد العفايس اللي تعلمتهم ونعرفهم، بصح زعما هادوك الحلوة prestige et tout ما نعرفهاش. بصح كي تكون عندي كاش recette نحطها معاكم. Voilà البنات، هنا كما راكم تشوفوا هاني زدت هنا كانا مازالها، parce que الفرينه تاعي ما تشربش بالخف. Voilà، هنا هاي ليك البنات، تجيكم ما ثقيله ما خفيفه. جيبوا، يكون عندكم papier cuisson bien sûr، تفرشوا papier cuisson تاعكم في سنيوه. يعني هاد العفايس توجدوهم من قبل البنات. يعني اضافه كانا راكو شتوني درت مغرفه صغيره تاع خل، اللي يحب يدير مغرفه صغيره تاع خل يديرها، واللي ما يحبش ما يديرهاش. Voilà. يعني الخل يخليه كي l'éponge، الكيك تاعنا يخليه éponge. وشنو انا الحاجة اللي par exemple ما عطاتنيش نتيجة ناجحة 100% كيما حبيتها انا هذه la vanille البنات، انني في البيض درت 4 حبات بيض، والسنيوه كانت ترفد 5 حتى ل6 بيض. صافي كيما حنا نقولوا ما جانيش عالي عالي مليح الكيك، جاني متوسط. هذا ما كان. شوفي حبيبتي هنا حطيها في البلاطو ديالك، voilà ديري papier cuisson هنا. بعد ما تشوفيها تحمرت من التحت حمريها من الفوق، ديري لها المعجون، ديري لها chocolat، ganache تاع الشوكولا بالكاوكاو كيما تحبي البنات. انا هنا كان عندي معجون sucre glace هكذا درتو فوقها. voilà قطعتها des carreaux كيما قلت لكم، شربوا بها قهوة تاع العشية، قهوة تاع الصباح، ديروها لضيافكم، سلكوا رواحتيكم، l'essentiel حاجة بنينه تشربوا بها قهوة. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد واحد اخر البنات. دعموني دعموني يا البنات ب commentaire، j'aime، partage، كيما تحبوا البنات، commentيو لي في ايجابي سلبي كيما تحبوا. المهم نقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله، وسلام.